انا شفتها بتسرق شوكولاته من التلاجة. كانت واضحه قوي في كاميرات المراقبه بتاعه السوبر ماركت بتاعي. شفتها واقفه قدام التلاجة بتاعه الشوكولاتات، بصت يمين وشمال بحذر، وراحت خدت شوكولاتايه وخبتها في هدومها بسرعه. مشيت بسرعه عشان تتفاجئ بيا واقف بسد عليها طريق الممر. خافت قوي وفزعت عشان امسكها بقوه واسحبها على المكتب بتاعي. كانت بترتعش وخايفه جدا. بصراحة ما كنتش ناوي اعمل فيها حاجة لانها مجرد طفلة، بس كنت عاوز اخوفها عشان ما تعملش كده تاني. وريتها الفيديو وقلت لها اني هبلغ الشرطة. فتحت مرة واحدة في البكاء وقالت: والله مش ليا، دي لسوسن اختي. الكلمة شدتني شوية فقلت لها: مين سوسن دي؟ دي اختي، وكان نفسها في الشوكولاتة وانا قلت هجيب لها. طب وهي ما جتش بنفسها ليه؟ بصيت لي بخوف وسكتت خالص. دوست على ايدها بقوة وقلت لها: رد عليا ولا هبلغ عنك. لقيت دموعها نزلت اكتر وقالت لي: عشان ماتت امبارح. اتأثرت شوية بكلامها، خاصة ان صعب بنت تمثل بالطريقة دي. طلبت منها تفتح الشوكولاتة وتاكلها وجبت لها علبة عصير، ولما رفضت قلت لها اني هديها شوكولاتاية لسوسن كمان، بس بشرط تحكي لي كل حاجة. وفعلا البنت واحدة واحدة بدأت تحكي. قالت لي انها قاعدة عند جواهر في بيتها، وكل يوم بتطلع تبيع مناديل وتتسول في منطقة معينة وترجع بالفلوس لجواهر. ابتسمت لها وقلت لها: هي جواهر دي تقرب لك ايه؟ هي بتقول انها امي بس انا معرفش. طب سوسن ماتت ازاي؟ لقيت البنت رجعت ترتعش تاني. جبت لها شوكولاتة تانية وطلبت منها تقولي. معرفش ليه كنت شغوف اعرف التفاصيل. ردت وقالت لي: ماتت في اوضة التعبان. ما فهمتش المصطلح الغريب ده بصراحة، بس سيرتها في الكلام وقلت لها: طب راحت فين بعد ما ماتت؟ رموها في الخراب. جسمي اترعش من تخيل فكرة ان طفلة تترمي جثتها بالطريقة دي. بس اتمسكت قدام البنت وقلت لها: وهي تبقى اختك ازاي؟ لقيتها ردت بكل براءة وقالت: انا بحبها وبقول لها انت اختي. ولقيتها مرة واحدة جريت وهي خايفة وبتقول: جواهر هتضربني عشان كده هتأخر عليها. وجريت البنت قبل حتى ملحق انادي عليها. فضلت يجي ساعة مزاجي متعكر بسببها، بس مع الوقت اندمجت مع الشغل وعدى اليوم عادي. رحت البيت وشفت بنتي مكة. مش عارف ليه حسيت بخوف كبير قوي عليها. تخيلت انها كان ممكن تبقى مكان سوسن في يوم من الايام. وتاني يوم وانا في وسط الشغل فوجئت بنفس البنت واقفة قدامي. مش عارف ليه فرحت قوي اول ما شفتها. لقيتها بتديني فلوس وبتقولي: ده تمن الحاجات اللي اديتها لي امبارح. قربت منها وقلت لها: وجبت الفلوس دي منين؟ من الناس في الشارع. طب مش الفلوس دي بتروح لجواهر؟ ايوه بس هي مش هتعرف ان اديتك منها. وقتها شفت مكة بنت في عينين البنت دي. سألتها على اسمها، قالت لي ان اسمها مريم. قلبي وجعني قوي من فكرة انها اتحكم عليها تعيش بالطريقة دي. وبدون وعي مني قلت لها: انت بتلمي كام في اليوم؟ لقيتها بتكلم نفسها وبتعد على صوابعها وبعدها قالت: 200 جنيه. طب انا هديهم لك بس بشرط. فرحت قوي وقالت: ايه؟ توديني الخرابة نشوف صاحبتك سوسن. لقيتها خافت وقالت: لو جواهر عرفت ان قلت لك هتقتلني. ما تخافيش انا مش هسيبك. وفعلا خلصت شغل بسرعة واتصلت بواحد صاحبي دكتور. كان مستغرب قوي من اللي بعمله بس جه معايا. وفعلا وصلنا المكان مهجور على وصف مريم. المكان كان عبارة عن تلال كاملة من الزبالة حرفيا. نزلنا واحنا متقززين جدا جدا من المكان. وعلى وصفة مريم ولأنها راحت مع جواهر عشان يرموا جثة سوسن، لقينا فعلا جثة شكلها بشع في قلب أكوام الزبالة. كان المشهد مرعب جدا، خلينا نبكي على الروح البريئة دي. صاحبي وبما انه دكتور اتصل بالإسعاف عشان تاخد الجثة للمشرحة عشان يتعرف سبب الوفاة. والمشرحة تبلغ الشرطة بقى، بس أنا كنت عمالة أفكر وأفكر. خدت مريم شقتي وخليتها تنام عندي مع مكة. فضلت طول الليل خايفة وبتردد إنها تدخل أوضة التعبان.
بس انا كنت بطمنها اني مش هسيبها، وحاولت استدرجها عشان اعرف ايه اللي بيحصل في اوضة التعبان دي عشان سوسن تموت جواها. وفين وفين حكت لي ان صاحبتها شهد دخلتها، وطلعت قالت ان في ناس جوا بيقلعوهم هدومهم وبيضربوهم كمان. وقتها مسكتني كهربا غريبة، وبرضه فكرت في مكة بنتي، بلاوي بتحصل واحنا عايشين ومش عارفين عنها اي حاجة. وكان لازم اجيب دليل عشان اقدمه للشرطة عشان اساعد البنت دي ونحاسب القذرة اللي اسمها جواهر دي. تاني يوم حطيت في جيب مريم تليفون وقلت لها تتصل بيا اول ما توصل عند جواهر عشان اسمع اللي بيحصل وان هبقى مراقبها كويس. ما كنتش خايف اطلاقا، كنت حاسس باني لازم اعمل حاجة في الموضوع ده، غير اني مدرب فنون قتالية، يعني تقريبا هعرف اتعامل مع اي واحد يقف قدامي. ومشيت ورا مريم لحد ما وصلت للمشرحة القديمة، مكان محدش بيروحه من الاساس، واسمع انه ملجأ للمتسولين وبتوع المخدرات. ودخلت جوه واتصلت بيا زي ما فهمتها، وقفت انا بعيد اراقب المشرحة واسمع اللي بيتقال. وسمعت اول حاجة صوت ضرب وبكاء طفلة، بعدها سمعت صوت ست بتنادي وبتقول: ولا يا مسعود، خد البت دي لبيت التعبان وعلمها الادب. شوية وشفت عيل مراهق بس شكله متسول ساحب وراه مريم وخدها المبنى المشرحة التاني. اتسحبت وراهم من غير ما حد يلمحني، دخلت المبنى بسرعة واللي كان تقريبا فاضي لان كل المتسولين في اماكن شغلهم. وشفت بعناية مسعود بيقرب من الطفلة عشان يضربها على جسمها ويعتدي عليها. وهو ده بقى بيت التعبان يا شوية كلاب، الدم غلى في عروقي. دخلت بالراحة وفوجئت مسعود بيا واقف وراه، وقبل ما يهمس كنت ضربه ضربة خلته يقع من طوله قدامي. أحلى دليل أعرف أقدمه للحكومة غير جثة البنت اللي راحت المشرحة. وشلت الواد وطلبت من مريم تخرجنا من المكان كله، وخرجنا من المكان لحد العربية بتاعتي. رميت مسعود في الصندوق وخدت مريم وطلعنا على القسم، وهناك حكيت كل حاجة، جثة سوسن واللي بيحصل في المشاحة وأوضة التعبان وانتهاك أجسام البنات الصغيرة اللي غالبا مخطوفين، وإن تشريح سوسن هيثبت إنه تم الاعتداء عليها، ومن فضل ربنا إن البلاغ اتاخد بمنتهى الاهتمام. وجه تقرير المشرحة اللي أثبت إن سوسن ماتت بسبب اعتداء عليها عنيف، وطلعت قوة كبيرة مسكت كل اللي في المشرحة، واعترفوا إن اللي مشغلهم واحدة اسمها جواهر وجوزها رجع، وإنهم ساكنين في عمارة قريبة من المشرحة بالمشاركة مع كام بلطجي مشهور. وفعلا قبضت الشرطة عليهم وتحول باقي الأطفال لملجأ في القاهرة. وتابعت القضية للنهاية لحد ما اتحكم فيها، وبصراحة ما قدرتش أسيب مريم، وقدمت طلب إنها تبناها وتوافق عليه. يعني هتعب قوي إن أحولها من متسولة لبنت كويسة، بس ربنا عارف نيتي وهيوفقني في ده. وكانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.